نبدا لك كما يقولوا مول الاذان. واش نحب انايا؟ نحب الحريره، نحب شوربة فريك، نحب البوراك. الله يبارك. البريك، ويما دير لنا واسمهم هادوك، دير كاش يعيطوا لهم les coca تاع العجين، هادو نموت عليهم. بالشربه. بالشربه ثاني. عندك طاجين الزيتون نحبه، عندك حمل حلو، هذاك المعلم. مأكولات جزائريه. صح، حمل حلو، وعندك كيما يقول عفايس في ال four، ونحب نحب المطلوع، نحب الكسرة، نحب ال frites omelette. خويا السلام عليكم خويا، باينة الشربه راهي باينه، هي الصح، محبوبه الجماهير. كاين اللي يحب الشربه بيضاء، كاين اللي يحب يشرب حريره، كل واحد كيفاش يحب، كيما نقولوا الحريره، كيما نقولوا حنا زعما نقولوا شربه محبوبه الجماهير، باينة حتكون في الطابله، باينة هذه. كاين باينة البوراك، كاين المطلوع، الحم الحلو. كيما انا شوف العفسة الوحيدة كل ما نلقاهاش في الطابله ما ناكلش frites omelette، frites omelette هي الصح كيما.